وحيد لازم عندك الاسباب. اول سبب تطلع برا خارج فن الراب. ثاني سبب من الزبدة تحسب 100 حساب. ثالث خلي سكتة شوفني الانسحاب. If you wanna be my victim, you should have a reason. First reason, get the fuck up from where I'm crazy. Second reason, you should stay like blazing. Last reason, let me see fucking vacation. احلم تحت المايك اللي بايدي اغني بيه. اذا تقع بدي اخليك تقضي العمر كله بجي. يوميا نزل diss على الملك شقاقي، مسيحي ومسلم يزيد، المهم اصل عراقي. اكيد حتموت بحرقة دمك لان فاز عليك. لما ردك حرق لحنك بالنهاية بال عليك. اعطيني سبب ثاني خلي شكشك يرد عليك. والله حتى هاي التفلة ما اتفلها عليك. جاي فاير يبقى هذا اسمي محفور على راس كل واحد مثلك ويحبه. جاي فاير مدون بالتاريخ السجل، من هاللحظة بزبي راح امسح اسمه. جاي بعد هذا ال diss ما اريد اسمع لا حس لا نفس من اي واحد من عندكم. جاي فاير يا وحوش من جيش الدي سي كي، اذا نحكم بالهدف خلاص انتشركم. اذا تريد تكون وحيدي لازم عندك الاسباب. اول سبب تطلع برا خارج فن الراب. ثاني سبب من الزبدة تحسب 100 حساب. ثالث خلي سكتة شوفني الانسحاب. If you wanna be my victim, you should have a reason. First reason, get the fuck up from where I'm crazy. Second reason, you should stay fuck blazing. Last reason, let me see fucking vacation. Motherfucking bitch, you wanna challenge me? No, stop, nobody here gonna beat me. Motherfucking bitch, you wanna challenge me? يلا اريد اشوف منو بيكم راح يقدر لي. انزلك بصف الثاني اللي اسمه جن، اطلع لك هنا وهناك واخليك تجن. هالصوت راح يصدرك يعوفك بس تون، بعد فترة راح تشتغلي والعريحة تحن. كلش كافي انا هينك واخذلك بالمايك، لا انت ولا غيرك يقدر على strike. احس فيك لما سجل ايدك بس ترجف من الخوف اللي بيك، دمك بدا ينزف. روح سيطر على المايك بعدين نزل diss. اذا مايكك وخزيك ارجع شغلة اللحس. بالنهاية حاب اقول لك على شكولك، اذا سمعتك مرة ثانية صدقني قصر يولا. إذا تريد تكون وحيدي لازم عندك الأسباب. أول سبب تطلع برا خارج فن الراب. ثاني سبب من الزبدة تحسب 100 حساب. ثالث خلي سكتة شوفني الانسحاب. If you wanna be my victim, you should have a reason. First reason, get the fuck up from where I'm crazy. Second reason, you should stay fuck blazing. Last reason, let me see fucking vacation. إذا تريد تكون وحيدي لازم عندك الأسباب. أول سبب تطلع برا خارج فن الراب. ثاني سبب من الزبدة تحسب 100 حساب. ثالث خلي سكتة شوفني الانسحاب. If you wanna be my victim, you should have a reason. First reason, get the fuck up from where I'm crazy. Second reason, you should stay fuck blazing. Last reason, let me see fucking vacation. إذا تريد تكون وحيدي لازم عندك الأسباب. أول سبب تطلع برا خارج فن الراب. ثاني سبب من الزبدة تحسب 100 حساب. ثالث خلي سكتة شوفني الانسحاب. If you wanna be my victim, you should have a reason. First reason, get the fuck up from where I'm crazy. Second reason, you should stay fuck blazing. Last reason, let me see fucking vacation.